يلا. Absolutely. تفضل. اذا تفضلت. ها إلي؟ اقراني، انا اقرا. اني اقرا. يلا زط، اللي يطلع اول هو. العالم العربي على ست ست ست، يلا. اي والله العظيم كنت قد اقول ستي وما تقاومني، وكنت اني اشطر وحده، اخر شيء تقاومني بالشيء اللي اني ما اعرفه. اقول لك، الاهل دائما يقولوا احنا كنا شطار، بس بعدين من تكتشف النتائج تلقى اقوى شيء ماخذين 50، كل الاهل كانوا يقشمون على لا والله العظيم. جد، كل الاهل يقشمون أنا على كلها ميات احنا تسعينات. كنا، فانت ما وصيك هم، ان شاء الله تتزوجين سنه، تعال انا كنت اشطر وحده، كلها ست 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 ست. والله العظيم كنت والست ما تقول شاطرة. لي قومي، وكنت شاطره وتجي شهادتك سوداء لحد مفخمه. بالكلية هم كنت شاطره. سوداء محمره. انا اصلا كنت اذا اريد اقوم اصلا ما ارفع ايدي، لان هي من تشوف واحد خانس ما رافع ايده تقومه. لا، ومرات اذا ما اعرف شيء ارفع ايدي، حتى شنو؟ حتى تقول هاي تعرف، تعبانة. خليني اقوم الثانية. لا ما تفكر لأني عليك. قومتك. ست ست ست. تحية طيب. لاهالينا اللي كانوا يقولون لنا احنا شطار كلش. طيب، العالم بعدين نكتشف. بس بطلع سوالفكم، كبرنا وصرنا نعرف الاشياء. اي والله، وهسه.